أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس السادس من دروس تربية الأولاد في الإسلام، ولا زلنا في التربية الاجتماعية، لكن لا بد من مقدمة. القاعدة الذهبية الرائعة: درهم وقاية خير من قنطار علاج. فكلما كان الأب أعلى وعياً وفهماً وإدراكاً للمسؤولية، كلما كان الأب عالماً برسالته تجاه أولاده، كلما كان الأب متمثلاً المسؤولية التي حمله الله إياها، سلك الوقاية قبل العلاج. درهم وقاية خير من قنطار علاج. مرة سيدنا معاوية سأل أحد أكبر دهاة العرب، عمرو بن العاص، قال له: يا عمرو، ما بلغ من دهائك؟ قال له: والله ما دخلت مدخلاً إلا أحسنت الخروج منه. قال: يا عمرو، لست بداهية، أما أنا والله ما دخلت مدخلاً أحتاج أن أخرج منه. أنا في الأساس لا أدخل. فهناك مشكلات لا تعد ولا تحصى في الأسرة، يجب أن نعلم جميعاً ومن دون خجل ومن دون تحفظ أن معظم أخطاء الأولاد بسبب الآباء. الأبوة مسؤولية، الأبوة أمانة، الأبوة رسالة. الأبوة المثالية طريق إلى سعادة الدنيا والآخرة. الأبوة المثالية مكافأتها في الدنيا قبل الآخرة، في الدنيا قبل الآخرة. ما المكافأة في الدنيا؟ أن يكون ابنك قرة عين لك. المشاعر التي تنتاب الأب الذي اعتنى بأولاده ورآهم ملء السمع والبصر خلقاً وديناً واستقامة، هذه المشاعر لا تقدر بثمن ولا توصف. أيها الأب، أيتها الأم، أنت الرابح الأول وأنت الرابحة الأولى إذا اعتنيتما بالأولاد، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: خير كسب الرجل ولده. يعني أفضل كسب على الإطلاق ابنك، لأنه امتداد لك، لأنه به يستمر وجودك. كنت أقول لكم دائماً: أنت باستقامتك على أمر الله تحقق سلامة وجودك، وأنت بالعمل الصالح والبذل والتضحية والتقرب إلى الله تحقق كمال وجودك.
وبتربية أولادك تحقق استمرار وجودك. صدقوا أيها الإخوة، حينما يموت الأب ويخلف ولداً صالحاً، أقول بملء فمي: الأب لم يمت، ما دام هذا الابن خليفته يمشي على نهجه، تأدب بآداب الإسلام، الأب لم يمت. إذن الحقيقة المرة لا توارب، لا تتهرب. معظم أخطاء الأولاد من الآباء، معظم أخطاء الطلاب من المعلمين، معظم أخطاء أفراد المجتمع من قياداته، معظم أخطاء التلاميذ في المسجد من الذي لا يحسن بناء نفوسهم. هذه الحقيقة المرة، واعتمدوها دائماً، وهي أفضل 1000 مرة من الوهم المريح. يعني مثلاً القسوة الشديدة من الأب تعلم ابنه الكذب. إذا في اعتدال، في هدوء، في وعي، في مسامحة: يا بني تكلم، ما الذي حصل؟ أنا أبوك، أنا أنصحك، أنا أرشدك. أما الضرب الشديد والسباب يصبح الابن منخلع القلب من البوح لأبيه بما جرى. ما لم يكن ابنك صديقاً لك، وما لم تكن بنتك صديقة لك، لن يبوح ولن تبوح لك ولها بما حصل. أخواننا الكرام، الذي يحصل دائماً الموقف المتطرف سهل، أن تسيب عملية سهلة، ألا تبالي، ألا تأبه، ألا تدقق، ألا تحاسب، ألا تراجع، قضية سهلة. أب مهمل. وأنا والله يا أخوان من أعماق أعماقي أقول لكم بتعريف لليتيم لم يكن من قبل: اليتيم من يجد أماً تخلت أو أباً مشغولا، هذا اليتيم. اليتم الحقيقي أب مشغول، أم متفلتة، أم همها مكانتها وزينتها والافتخار بزوجها ورحلاتها وولائمها وما في يدها من حلي، والأب من نزهة إلى نزهة ومن صديق إلى صديق، والأولاد ضاعوا. من معاني اليتم الحقيقي أب مشغول وأم لا ترعى أولادها. وقد ورد في بعض الأحاديث: أيما امرأة قعدت على بيت أولادها فهي معي في الجنة. والحديث أذكره كثيراً في الأدب المفرد للبخاري: أول من يمسك بحلق الجنة أنا، فإذا امرأة تنازعني تريد أن تدخل الجنة قبلي، قلت: من هذه يا جبريل؟ قال: هي امرأة مات زوجها وترك لها أولاداً فأبت الزواج من أجلهم. تربية الأولاد أعظم عمل على الإطلاق، ولا سيما في هذه الأيام، أيام التفلت، أيام النساء الكاسيات العاريات،
المائلات المميلات، في أيام الإنترنت، في أيام الفضائيات، في أيام المجلات، في أيام رفقاء السوق، في أيام المحمول وما فيه من أفلام وصور. في مثل هذه الأيام يحتاج الأب إلى كم كبير جداً من العناية بأولاده حتى يكونوا قرة عين له. فالتساهل سهل والتعنيف سهل. الأب بيغضب يضرب ضرب مبرح يشفي غليله وما فعل شيئاً، لكنه عقد المشكلة وأقام حاجزاً بينه وبين ابنه. والذي يحصل دقق، أنا أسميها حلقة مفرغة. الأب يسيب، لا يبالي، لا يدقق، لا يحاسب. الابن يتفلت، يرى أباه لا يحاسبه يزداد تفلتاً، يرى أباه لا يدقق في مجيئه إلى البيت ينام خارج البيت. ثم يكتشف الأب فجأة أنه خسر ابنه، فيقسو قسوة غير طبيعية، من تسيب غير مقبول وغير معقول إلى قسوة غير مقبولة وغير معقولة. هذه مشكلة الأسر اليوم، تسيب وقسوة. التسيب تبعه تفلت، والقسوة تبعها حاجز بين الأب وابنه. هذا الواقع. أيها الإخوة، لكن المتابعة صعبة، وأنت هادئ ضابط أعصابك، في مشكلة في البيت تعالجها بحكمة، بهدوء، بحلم، بنصيحة، بمتابعة، بتوجيه، بإلقاء حكمة، بأن يكون ابنك معك، بأن تعلمه، بأن توجهه. المتابعة صعبة، بالتعبير الدقيق الثمن باهظ والنتائج رائعة. الثمن باهظ والنتائج رائعة. شيء آخر، الناس أنت لهم وغيرك لهم، أما أولادك من لهم غيرك؟ الناس أنت لهم وغيرك لهم، أما أولادك من لهم غيرك؟ من المسؤول عنهم غيرك؟ من المحاسب عنهم غيرك؟ من الذي سيتألم إذا انحرفوا غيرك؟ دقق. تمشي في الطريق، لا سمح الله ولا قدر، رأيت شباباً ثلاثة، أحدهم ابنك، والثاني ابن أخيك، والثالث صديق ابن أخيك، يدخنون. أنت تصبح كالمرجل على من؟ على ابنك، لأنه لصيق بك، لأنه امتداد لك، لأنه قدرك. ابن أخيك تعنفه ولكن بحدة أقل، أما صديق ابن أخيك تقول له انصرف إلى البيت. أما الألم والغليان على من؟ على ابنك، لأنه جزء منك، لأنه امتداد لك، لأنه قدرك، لأنه مصيرك. والله أيها الإخوة، بحكم عملي في الدعوة إلى الله ل35 عاماً مضت، والله يتصل بي آباء
يكادون يموتون ألماً من تفلت أبنائهم وضياعهم وسقوطهم وشقائهم في الدنيا والآخرة. في بالقرآن إشارات لطيفة جداً. واللاتي تخافون نشوزهن، واللاتي تخافون نشوزهن. النشوز لم يقع، لكن له علامات مبكرة. فالأب اليقظ والأب الحكيم والأب المربي والأب المؤمن يتنبه لهذه العلامات التي تؤشر على وقوع النشوز. واللاتي تخافون نشوزهن. أنا لا أدقق في معاني الآية هذه، أدقق في فكرة واحدة، أن الإنسان المربي يتنبه للشيء من بداياته. دخلت إلى البيت فجأة ابنتك وضعت السماعة في مكانها، كان في مكالمة، وخافت حينما رأتك. مع من؟ هي بادر. أين كنت؟ اضطراب الابن في مشكلة. لمن هذه الساعة؟ صار في تلعثم بداية. أنت كأب بطولتك أن تعالج الأمر قبل أن يقع، لمجرد وجود إشارات، علامات بسيطة. واللاتي تخافون نشوزهن. أنا يعنيني من هذه الآية ليس معناها الدقيق، ولكن التنبه إلى ظاهرة من بدايتها. حتى بالطب، أي عرض لمرض إن تنبهت إليه في وقت مبكر العلاج سهل جداً. أما بعد أن يستفحل المرض صار العلاج صعب جداً. هذا الكلام لمن؟ دقق. للآباء، للمعلمين، للمربين، للدعاة، لكل منصب قيادي، مدير مستشفى، مدير جامعة، مدير ثانوية، مدير معمل، أي منصب قيادي. والأب والأم في الدرجة الأولى. بدراسة نفسية دقيقة تؤكد هذه الدراسة أنه تأثير الأب والأم والأخ الأكبر والأخت الكبرى وخطيب المسجد والمعلم، كل هؤلاء تأثيرهم 40%، ورفيق السوء تأثيره 60%. مدرس تربية إسلامية في محافظة نائية من محافظات بلدنا في الشمال الشرقي، له ابن أدخله معهد شرعي، له رفيق سوء. هذا الرفيق دله على الدخان، ثم انحرف به أخلاقياً، ثم امتهن تجارة المخدرات، ثم سافر إلى بلد شرقي بعيد، ثم اتهم بالعمالة لجهة غربية، ثم أعدم. قصة في الإنترنت. يعني رفيق السوء نقله من الدخان إلى الفاحشة إلى المخدرات
إلى العمالة إلى الإعدام. اسمعوا هذه الكلمة بالصوت العالي: لا بد من أن تعرف من هو صديق ابنك أو من هم أصدقاء ابنك ومن هم صديقات ابنتك في الدرجة الأولى. وأنا أعني ما أقول، الفضل لله عز وجل. الذي أقوله لا آخذه من كتب، آخذه من واقع. من واقع. عندي كان شاب في المسجد تائب منيب صائم مصلي رائع، اختفى. سألت عنه، كان مع رفقاء السوء سابقاً في عصابة سرقة، ألقي القبض عليها وكان عضواً فيها، وكانت مهمته إذا في سرقة في بيت يراقب الطريق من بعيد فقط. فلما قبض عليها وأعطوا اسمه أثناء التحقيق ألقي القبض عليه ودخل السجن، حكم 6 سنوات. طبعاً أنا اعتنيت به كثيراً، أرسلت له إخوة إلى السجن، لكن وقع الذي وقع. أيها الإخوة، صدق ولا أبالغ، يمكن أن تعيش في بيت متواضع جداً، وأن تأكل طعاماً خشناً، وأن ترتدي ثياباً قديمة، وبيتك منتظم، وزوجتك وفية، ابنك بار، أنت ملك. أساساً ملك سأل وزيره: من الملك؟ قال له: أنت. الملك رجل لا نعرفه ولا يعرفنا، له بيت يؤويه وزوجة ترضيه ورزق يكفيه. بطولتك أن تضع يدك على أسباب السعادة. السعادة في الطهارة، في العفة، في الاستقامة، في الصدق، في أسرة متماسكة بين أفرادها الحب والوداد. أحياناً يموت الأب، أنا أتابع بعد موت الأب ما الذي حصل. بعض الأسر سبحان الله، الأسرة متماسكة متفاهمة متعاونة وما غابت إلا عين الأب. وفي أسر يموت الأب يتنافسون على الميراث، يتقاتلون، يتناحرون، يختصمون في المحاكم، تصبح قصصهم حديث المجتمع. أيها الإخوة، في ملاحظة، هذه الملاحظة قاعدة في قانون العقوبات: لا معصية قبل التكليف. من عادات الآباء يفاجؤون بأخطاء أولادهم، يضربونه. أنت بلغته أن هذا العمل لا يجوز، بينت له، وضحت له، أرشدته، نبهته، أخبرته؟ لا، العمل أزعج الأب، انهال عليه ضرباً. هي آثار التربية السيئة. بين: يا بني هكذا نفعل، هكذا نعامل الناس، هكذا نصادقهم، هكذا نتعامل معهم. إذن إياك أن تعاقب قبل أن تنبه، وإياك أن تعاقب قبل أن تنبه مرة ومرتين وثلاث مرات. الإنسان قد ينسى، اجعل هذا منهجاً. لو سألتني، طبعاً نحن في الدرس الماضي كان عن الكذب، واليوم عن السرقة، لكن أريد التمهيد الدقيق. ما الوقاية من السرقة؟
ما الوقاية؟ الوقاية أن تعتني بحرفتك، أن تتقن عملك، أن تكون مجتهداً فيه حتى تكسب مالاً حلالاً وفيراً تلبي حاجات أسرتك. يعني حينما تؤمن الحاجات الأساسية، دقق، يشد الابن إلى أبيه، يشد وأمه، يشد إلى البيت. البيت معقول، لا أتكلم عن الفخامة أبداً، أتكلم عن بيت معقول، في الحد الأدنى من الشروط الأساسية، في طعام، في ثياب، في تدفئة، في مصروف معقول. هذا ثمنه أنك أتقنت عملك. ورد في بعض الآثار: من بات كالاً في طلب الحلال بات مغفوراً له. أنت حينما تتقن عملك، معك حرفة، تحمل شهادة عليا، فاتح عيادة، مكتب هندسي، تجارة متواضعة، لك دخل دوام منضبط، صنعة متقنة، معاملة للناس طيبة، لك رزق وفير. هذا الرزق تنفقه على عيالك. والله كلمة قالها صحابي جليل والله تكتب بماء الذهب، قال: حبذا المال أصون به عرضي وأتقرب به إلى ربي. يعني طفل ثيابه جيدة، معطف في الشتاء، حاجاته الأساسية مؤمنة، له غرفة بالبيت، يأكل طعام جيد، له طموحات بكمبيوتر، بجهاز أبوه وفر له إياه. هذا الابن الذي عمل أباه عملاً متقناً وكسب مالاً حلالاً، أقسم لكم بالله الأب عمله في عباده، لأنه يحقق رسالة الأبوة. واسمعوا هذا الكلام الدقيق: مهنتك، حرفتك التي ترتزق منها إذا كانت في الأصل مشروعة، تجارة أقمشة مشروعة، تجارة أخشاب، تأجير أفلام مو مشروع، مبيع دخان مو مشروع، أحياناً مقهى إنترنت. لو تتبعت هؤلاء الذين يجلسون حتى منتصف الليل، يفتحون على مواقع لا ترضي الله عز وجل، في آلاف المصالح لا ترضي الله أبداً. أنا أقول عن حرفة هي في الأصل مشروعة ترضي الله، وسلكت بها الطرق المشروعة: صدق، أمانة، إخلاص، إتقان، سعر معتدل، بالمحل ما في غمز ولا لمز ولا في نظرة مريبة من شاب لفتاة. تقام في هذا المحل الصلوات أو في المسجد، هذا المحل التجاري منضبط. إذا كانت حرفتك مشروعة وسلكت بها الطرق المشروعة وابتغيت منها كفاية نفسك وأهلك وخدمة المؤمنين أو الناس أجمعين، ولم تشغلك عن واجب ولا عن فريضة ولا عن طلب علم ولا عن عمل صالح، استمع إلى النتيجة: انقلبت هذه الحرفة إلى عبادة. قالوا: عادات المؤمن عبادات وعبادات المنافق سيئات. العبادة الصرفة للمنافق سيئة،
يعني إنسان، أقول لكم بكل دقة، أخذ أهله نزهة منضبطة، ما في مكان عام فيه غناء، ما في مكان فيه تفلت، أخذ أهله إلى مكان جميل، أطعمهم طعاما طيبا، لعب أولاده. أقسم لكم بالله هو في قمة العبادة، لأنه أدخل على قلب أهله السرور، كان أباً مثالياً. بحثت طويلاً عن ثياب لابنك يحبها جميلة، فرح بها، اعتز بها. يعني اسمحوا لي بهذه الكلمة، لا تعدوها قاسية. في عالمنا الإسلامي الأب محترم، أكيد بثقافتنا الإسلامية الأب محترم، بس المطلوب لا أن تكون محترماً، أن تكون محبوباً. والأب لا يحب إلا إذا كان محسناً، بتقاليدنا، بعاداتنا، بثقافتنا، بما نشأنا عليه. الأب محترم جداً، بس أنا أقول لك بطولتك لا أن تكون محترماً، بل أن تكون محبوباً. يعني سؤال، أحياناً يشعر أهل البيت وكأنهم في عيد، بس متى؟ إذا دخلت أم إذا خرجت؟ هنا البطولة. في بعض الآباء إذا خرجوا الحمد لله خلص الشر، والصراخ والسباب والضرب والشتم، الله يعدمني إياكم. لماذا هذا الكلام؟ وفي أب إذا دخل البيت صار العيد في البيت. أنا والله حينما أرى أباً يدخل بيته فإذا الأهل يكادون يرقصون فرحاً، أقول هذا أب ناجح. يجب أن تجعل بيتك جنة، يجب أن تجعل بيتك جنة بيدك. بتقول دخلي محدود، يمكن أن يأكل أولادك أخشن الطعام، وأن يرتدوا ثياباً مستعملة سابقاً، بأصغر بيت، لكن في حب البيت، في حب. السعادة ما لها علاقة بالمال إطلاقاً، علاقتها بالقيم الإنسانية، علاقتها بالحب. يا رسول الله كيف حبك لي؟ قال لها كعقدة الحبل، تسأله من حين لآخر كيف العقدة؟ يقول على حالها. والله بإمكان كل واحد منا، ولا أستثني واحد، أن يجعل بيته جنة على ما هو عليه. بيت صغير، كبير، إجرة، ملك، جنوبي، شمالي، فوق الأرض، تحت الأرض، دخل محدود، دخل غير محدود، ما بيفرق. بلطفك وإيمانك وعطفك ومحبتك لأولادك يصبح البيت جنة. الآن إذا كنت مرتاحاً في البيت، جهدك في الخارج يتضاعف، مرتاح، الزوجة محبة، الابن بار، في انضباط، في حب. لذلك الكلمة التي أتمنى أن تحفظوها: حبذا المال أصون به عرضي وأتقرب به إلى ربي. والله أنا أحياناً هيك أشاهد أب مثالي لا أفتأ أثني عليه، ما شاء الله، أب من الطراز الأول، حاجات أولاده مؤمنة كلها، ضابط أمورهم، ضابط حركاتهم، دراستهم، أعمالهم،
والله التقيت بعالم ذكرت كثيرا سامحوني، قال لي عندي 38 حفيد، 13 طبيب منهم، وأكثرهم حفاظ لكتاب الله. هي أبوة. أخواننا الكرام، البيت أحد أسباب سعادتك. ورد في بعض الأقوال: جنة المؤمن داره. جنة المؤمن داره. وبصراحة الأب الناجح المؤمن في البيت مرح جدا، بيروي طرف، بيداعب أولاده. كان النبي يمشي ويركب الحسن والحسين على ظهره وهو سيد الخلق وحبيب الحق. هيك النبي علمنا. والله كلما وقعت عيني على طفل أقول: يا رب، هذا هدية من الله لوالديه، هدية يمكن أن يكون سبب سعادتهما ويمكن أن يكون سبب شقائهما. قال لي أب: والله إذا دهس ابني لأقيمن مولدا فرحا بموته. والله يا لطيف، بيحكي لي قصص عنه. بلاء من الله، بلاء من الله. من علامات آخر الزمان يكون المطر قيظاً والولد غيظاً، ويفيض اللئام فيضاً ويغيض الكرام غيظاً. أنا أتكلم بشكل خلفي حول موضوع السرقة، أتحدث عن الوقاية. الوقاية أن تتقن عملك وأن تكسب مالاً حلالاً يغطي حاجات أولادك. فإذا أولادك يلتصقون بك وهم بيدك، أنت توجههم، وبالمقابل والمال الزائد غير المنضبط يفسد الأولاد. بصراحة أنت مؤمن، دخلك كبير، بتعطي ابنك بالابتدائي 500 ليرة، الابن ما عنده كمال، شوف لرفيقه 500 معي. كسرت قلب أصدقاء ابنك، أو في أكلات غالية جدا، ثمن قطعة 200 ليرة أحيانا، 4-5 قطع بالشنطة، يفتخر أمام أصدقائه. اسمعوا الحديث بالأثر النبوي: أتدرون ما حق الجار؟ إذا استعان بك أعنته، وإن استنصرك نصرته، وإن استقرضك أقرضته، وإن مرض عدته، وإن مات شيعته، وإن أصابه خير هنأته، وإن أصابته مصيبة عزيته، ولا تستطل عليه بالبناء فتحجب عنه الريح إلا بإذنه. وإذا اشتريت فاكهة فأهدِ له منها، فإن لم تفعل فأدخلها سراً، ولا يخرج بها ولدك ليغيظ ولده، ولا تؤذيه بقتار قدرك إلا أن تغرف له منها. أعط ابنك المبلغ الذي يستطيعه معظم الطلاب. قطعة فاكهة يقدر عليها كل أولياء الطلاب، شطيرة عادية أطعمه في البيت أطيب الطعام، أما في المدرسة أعطه شيئاً لا يسبب حرج لمن حوله. أيها الإخوة الكرام، أنا عالجت موضوع السرقة بس بأسلوب غير مباشر. أنت حينما تكفي أولادك يرتبطون بك وبقيمك، بك وبدينك، بك وبثقافتك. وأرجو الله سبحانه وتعالى أن يكون هذا الدرس سبباً للتنبه لخطورة تربية الأولاد في الإسلام، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.